الفستان الابيض ده كده ان شاء الله ما تلبسوش ابدا طول ما انا ايه اللي بتقوله ده؟ يخرب بيت بهزر- سنينك، ايه بهزر. فستان ابيض ما تلبسوش ابدا دي؟ بهزر معاك ان شاء الله تلبسيه. نهارك اسود. جسدي واسملوكه يا عيال الواد ملوكه. استنى انا بقى. جبت العروسه ازاي؟ سيبني ابدا الفيديو بطريقتي. يا عيال الواد خطيبي جاب لي عروسه المولد، ومش بس كده، ده جاب اخواتها معايا. استنى اوريكم ايه. امسك كده يا واد. حاضر اهو. امسك اهو يا بص يا وليه ولاد جاب لي ايه بقى انا زي ملوكه. بصوا تاني استنى. دوت يا ولاد اللي هو اسمه ايه؟ استنوا. ده خنزير. اللي هو يا ابني اسكت. اللي هو بيطلع القوس قزح بيتقال عليه ايه؟ الحصان حاجه. المهم يا عيال اللي عارف اسمه يكتبه في الكومنتات بسرعه عشان انا مش فاكره اسمه ايه، بس هو اللي بيطلع حاجة قوس ناقصة، قزح. حاجه ناقصه. ايه؟ استنى اهو. فيل. اه يا عيال وجاب